السلام عليكم ابو عليوي. وعليكم السلام، استريح استريح. ابو عامر، هاي وين مختفي؟ والله ابو عليوي، هاي الفترة كلها جاي اصنع هذا الجهاز. هذا الجهاز شنو؟ هذا اسمه حلاقه زمنية، يرجعك بالزمن ايش قد ما تريد حتى تصلح اخطائك، الشيء اللي فاتك تريد تسوي. يعني ويا هذا الجهاز راح ترجع شباب. عجيب، حلاقة زمنية ترجعنا بالزمن وتغير وجوهنا واعمارنا؟ مستحيل. بس تخيل وياي، اقدر بهالجهاز نرجع الى عصور قديمة، يعني فنانين، نرجع حتى ويا حمورابي، يعني وين ما تريد تصل بالزمن تقدر ترجع يعني. راح ترجعنا الفراعنة مال مصر القديمين. بس شنو، احنا لازم من نستخدم هالجهاز ناخذ الحذر، ما نرجع الاسبوع الماضي. الاسبوع الماضي بمواقف محرجه ما نريد نكررها، نريد نعبر ورا الاسبوع الماضي وقبل. دقيقة دقيقة، شلون راح نرجع؟ ما يحتاج، بس ندخل التاريخ اللي نريد نرجع له، ندخله هنا ونرجع. هاك. يعني هسه اني اي تاريخ اريده ادخله هنا؟ إي عادي، اي تاريخ تريده دخله. انت جاهز للمغامره؟ اي جاهز. باشر. لا يا علي اللاصت.